الحقيقة إن امبارح كانت ليلة جميلة في حب الكابتن محمد صبري، الله يرحمه، الله يغفر له، الله يسامحه يا رب ويدخلوا الجنة بدون حساب ولا سابقة عذاب، اللهم آمين، هو وجميع أمواتنا جميعا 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 جميعا، اللهم آمين يا رب. ولكن دخلة جميلة، الجلدات والقصص اللي حصلت والكنت صبري واحنا بنكسب بشقانا صبري. ويمكن انا بس عايز اعلق على موضوع احنا بنكسب بشقانا صبري دي، هو ان بعض من شركاء الوطن الاهلاويه انا يقول لك اصل انتوا بتلقحوا على الاهلي وبيراميدز، اصل انتوا حتى في الميتين بتعملوا. لا، هو الجمله دي جمله قالها مشجع لمحمد صبري بعد ما صبري كسبنا بطوله في وقت ايقافه اللي هو كان ظالم بالمناسبه، و اتخلدت بقى كجمله ايقونيه من عم احمد الكهرباء الله يرحمه. ويمكن برضه سبحان الله دي كانت فرصه ان الناس تفتكر عم احمد وتدعي له بالرحمه اللهم امين، هو وكابتن محمد صبري وجميع الاموات اللهم امين رب العالمين. ولكن ده ملهوش علاقه، عشان بس ما نخشش في جدالات، يعني ده ملهوش علاقه بالقصه بتاعت اصل هو قال واصل الاهلي واصل بيراميدز واصل الزمالك، ملوش علاقه بالمكسب والخساره والظلم والقصه دي، ولا علاقه بمشهد معين بيتم تجسيده او تخليده للكابتن محمد صبري الله يرحمه. لكن بعد ذلك انت بدات الماتش كويس كجمهور، وانا اقل واحد ممكن يعلق على الجمهور، ولكن انا عندي تعليق بسيط. احنا كنادي الزمالك عندنا مشكله الفتره دي، هي مشكله الارض. مشكله الارض دي هي مشكله كبيره قوي، مشكله كبيره قوي. الاصح ان احنا كجمهور امبارح في ماتش زي ده كنا نركز على حاجتين، نركز بمعنى ان احنا نهتف ليهم طول الماتش. اول حاجه كابتن محمد صبري طبعا الله يرحمه ويحسن اليه، وتاني حاجه ودي مهمه برضه بنفس اهميه تأبين كابتن محمد صبري، هي موضوع ارض اكتوبر. انت هتفت 1-2 ارض اكتوبر فين؟ وقفت غالبا ما سمعتهاش خالص ولا حتى في الفيديوهات اللي نزلت بعد كده. ولكن اللي استفزني وضايقني هو وجود هتافات معاديه للاهلي او جمهور الاهلي، وانا ماليش دعوه بقى هي صح ولا غلط. انا قصتي كلها في النقطه بتاعت مش وقتها خالص خالص. جايين الناس اللي جايه رايحه عشان تأبن تأبين كابتن محمد صبري وتخليد ذكراه، وقريته الفاتحه ودفعنا وعملنا وخلينا تمام. خلاص بقى بلاش بقى عن ابو ام الاهلي على الاهلاويه يا اخي، ما تخش تتعصب، ما يولعوا بجاز وسخ يعني هم ما خلاص بقى، ما نركز في حالنا ونشوف الارض اللي داعم مننا ونشوف الدنيا السوداء اللي احنا داخلين عليها.